شوفي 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 ولد خديجة شوفي وبنت حامين تشتكى من دي تخرجي عندنا طلق شعرك إذا أنت طلقت شعري وخا نخرج عليا أنا نخرج عبد بياس أنت ما سنقكش سلامة يقطع البوك جدر وسريع أقع بوي استكرها بينا بالكيلو نارت الولد كبورة وكبورة شوفي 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 ولد خديجة شوفي وبنت حامين شتيهم ويلا قالك خاطبة سير كيدور بيها لو قاعد نحبيها في الزناقة ويلي ويلي خايبة تالي معايا ودا حيت خاطبة صافي عطاو هادي يضربو ويا يتعارفو عفا غير يتعارفو في الجرعة وفي الزناقة وتحت نغيبو ويلي على التعارف تاع هاد الوقت قالك يتعارفو انت تلقاها تعرفها قبل ما يخطبها عاد دايرين بالعين زعما راه ما كانتش كتعرفو هاو جاي يخطبها زعما راه يلا سير خارج من التعارف عمي داك الشده وداك الهضره اللي واقفين يضحكوا شوفوا شوفوا مفهوم هم حلول تولد فيه بقرة ويبزق فيه دجاج قالت لك تعارف ويلي شتي انا يا بعدا النهار اللي جا خطبني انا ما شافني وما شفتو تا هاني تلعث عاد تلقاني وبقيتو انا ما قالوا لي واش طويل واش رقيق واش زين واش طلع واش بيض واش كحل واش خدام واش ما خدامش انا عا قالوا لي هنا لقينا لك نقره فين تقبل نحاسك لا صافي بو عطاني وخذ صداقي ايوا زغرت زغراتات ولا ثلاثه زغريتات ايوا الله يعاون مول العونات صيفطوني لها واحد الزريبيه واحد نقول لك واحد طاس واحد جوج براري ايوا الله يجعل البحر راني دابا مزوجه والده ودايره الرعاوي تاع واحد الولاد ما فيهم خير ربي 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 تلقي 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 وديهم بنت المرار قمره ويلي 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 تي راني زمان هذا زمان واحد اخر كبوره كبوره داك الزمان ديالنا راه مشى انتي ما تعرفي العريس كي داير ويلي ويلي عاد يوقف عليه ما تعرفي لا طويل ولا قصير بغيت ولا قير اللي اعتقد هاد الوقت ولاو كيتشهاو ويتخيلوا او بغيتو بلي حياتو يكون طويل او يكون مقلدم او يكون سمار ولا وحده اخرى قالت لك لا بغيتو بياض او بغيتو رقي ويكون ضعيف هي زعما تحقر عليه فهمتي سكت على التحرميه ماشي ولدي زعما تخطب لي ولدي عزيز مشيت بغيت نخطب لي ودويت مع قلت راه كاينه واحد الدري يعني مزينات غنمشي نشوفو نخطب عليه ولقيتو هو خاطب راسو مدبر عليها ما يقدر لقيتو مدبر عليها وداوين على الزواج وبقى غير يمتى يعلمني باش نمشي نشوفوها ايوا صافي تما زيت لي ليا تنهنايا وعرفت راسي هادي ما هي وقتناش مشات وقتنا وزمان الحشمه مشى الزمان اللي كان داخل سوق راسو مشى الزمان اللي كان بنادم يحشم على عرادو والزمان اللي كان بنادم يحشم على راسو مشى ويلي جيبي الناس زمان جيبي من هاد الوقت يقول لك عك عك هاد الشيء عك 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 بالله باش تراجي ويلي كنت عندك تشجر عادي تلقى في مع الرجال جالسين يلعبوا في الكارتق يا الناس الكبار يلعبوا في الكارتق يلعبوا في دعامه دابا انا مشيت للجرادي تلقى الاحباء سيري تحبوا ها تحت الشجرات ها تحت الكرمات ها تحت في الحديقات ها في الجرادي يتحابوا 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 اي اي كبوره سير ضحك عليا كبوره لا تلقى عليا القرنابي تا اين حشمه كبوره بغيتي نوضي تلقي حشمي حشمي بارقة ما تلقى عليا في طنط العكري وتلقى عليا في القرنابي قالت لك زمان الحشمه اين حشمه وكان زمان ميت الحشمه كاع مي الشيخه تيدو فلوس رجع لنا كراني دابا انا يعدي فيلا في النرويج وبيتك الفلوس اللي كانت هضر عرفتي وكان كيخرمي على الشيخه ما كنتش ندوي كانوا حاكرين علينا ماشي دابا بحال هاد الزمان هاد الزمان اللي مشات عليك صوتك دعيه ودي ليه كلشي داك الزمان كان غادير لي شيخه ها وها زرد عليها كلشي راه شاري الاراضي فاي كانت الارض 300 ريال 200 الف ريال ديك الساعه كانوا هما بانت لي مع الشيخات عزين يدير ها هو وعا ما يعرفوش وعا قالوا لي حنا شطحوا لي وانا راه كنزيني تبارك الله ها انا مشاو الزين قالك راه كنبقى حروف واه شوف يا ها ما باقيش حروف ما ترى حيدي ليا كانوا رجعينا رجعنا حرامي يا ايه كبوره يا كبوره قلت لك زمان الحشمه زمان الكذوب زمان قبل الحياه كانت شيخه تعريف ساقله هنايا والراجل اللي عنده حطوا ليها من فلوس من شقيف من ذهب من سكتي عليا سكتي عليا راك شرفتي وهربتي سكتي يا الشارفه سكتي شتي المهضره كي ديال محمد شفني
وين عندها صدرها كديال هنيا طيابه ودارت الزطر قالت لك تنبقي تركت معنا قوري انا كيشرف في ورد اش بقى فيك طيابه اش بقى فيك مساكت بلاك فيك يلي عبعدي مني ها ثلاثتك يا الله تعالى خالتي لاباس ديرا ما لقيتش الملح فحطاها قلبت عليها الماري وقلبت على شنو نقولك البوطاج قلبت بزاف ما عرفتش علاش درتيها هذا اللي كنحطها في بلاصه كنت جيتي تحوليها كيفاش تكبدي تخرجي عندنا طرقه شعر ابني لبسي الدفينه ولبسي القفتان ودزي كميه بنيتي وبرزي وخرجي بارزه داك الشعر طالق عليا كي البغلات على الليل هذاك الشعر سير على سيد الشعر ما كاين زيوفات بقلت حياه خرجي بلا ما ديرها ويلي مشات هي معنا مشات هي معنا كنا لابسين حتى خرجنا سيقالنا عريانين يحشوهم لينا سبع ايام بقى شاد ديال الفراسه ما كتلرجع تصل لك لينا خرجت طاق عليا شعرك النواله تشد فيه بيه وانت كتبيض فيه سيري سيري بحال هكا سيري بحال هكا عنوض نعض ضمك شوفي شوفي خالتي راه نقول لك واحد القضيه انا راه جاي نسولك على الملح راه ما جايش نطالب انا وياك راه ماشي غندان الدار كل شيء غيخرج يسق لينا خبر واو شوفي فاتنا هي وعروستها الله يرحم الوالدين ما جايين نسولك على الملح فين راها زايد انا طلقت شعري واخا نخرج عريانه نخرج عبد بياس انت ما سونقكش فهمتي انا زوج ولدك كنت بغاني نلبس بحالك ونخرج ونقاد ليه واخا هو اللي بغاني هادشي انت مالك كتمشي عليك شحال كشطاط هو قلت لك اللي بغاني بحال هكا وانا غادي نبقى بحال هكا وين انا جاي نسول على الملح ولا تنخز ودنيا تشتي هاد العروسه اللي فاقساني تشتي انا دايرها بحال بنيك ديالي نقول لها بنيتي وراري بها وهي ولات ازهريه صالتها ولات توريني خلايا من جلايا ترى بغيتي نوض نطفها تقولي لها قولي لها كبورة قولي لها على صحتي انا ما راه ندردك عليها وندردك على امها ونتعصيك لها عرفتي اش غديري سيري ابعدي مني سيري ابعدي مني راه وليدي اللي ما لقاكش امني ما لقيتيش راجل كره شدك وعطاك من الخطا تلعص على هاد الهضره ولكن سيري دابا دور به ليا ويتفكر هضرتك وخلاني انا اللي خطرت ليه كره جدي بنت الجوده والكرم سيري ابعدي مني ولا حق سيدي سيدي ربي وحق سيدي ربي وحق سيدي ربي وحق سيدي ربي وهيا كبوره كتشد لها نوض على نفسك راه غنوض على نفسك وانت فيك دوك الشعكاكه سيري عطيني شبرت على الطريق باقي ستر خرجنا من دار عيب لعيب دابا الملح ناكل المسوس دابا نقول لك واحد القضية شتي غا انا هاديك تشوفيني انايا هاديك تشوفيني انا راه خايبة قحة ما كنحشمش انا شتي انا ما كنحشمش ولكن شتي انا راه ما كنتش كنخرج راسي مع الشرجة من الطب الا ما تلتمت هاو درت حجاب هاو غطيت شعري هاو شحال نقول لك تسلم عاد نطل مع الشرجة ما ادراك الا خرجت مع الباب تما راه نتا نقول لك راه كندير النقام ما وقتش نقول لك كان بعد ما نخرج عرفتي نخرج عريان مسؤول ما رجعش يطر راسك اي هذا انا هادشي كيقدر بحالك بحالك بحال هي دابا بحال طلعت لي انا ما بقيتش كنطر تلتب ها نطل يا ورجع نحيد لتعمي اي انا كنت حكم شفتك حدا كنت معني عليك يا ولي نقول لك زعما راه انا ما بقيتش حاكمه والعروسه دايره في ما بغاتو زعما انا هي موقع الجري موقع الديشوار زعما في الدار والعروسه ولات هي الحاكمه دخلت وقت ما بغات ودخل وقت ما بغات وتعرى شعرها ودايره في كي زعما ما بغات راه كنعرفك هي المقجره راه كنعرفك حنا راه صحابات من صغرنا حنا تناتفنا شويه ودربنا شويه ودامغنا شويه راه نقل على ديك الحجره ديال المغطين هي باقا هي هنا وديك الحجره جتها لك في قعبيس ديك قعبيس ديك باقا فيها الاماره سيري زعما زعما راسك بحال كتمعني عليا زعما انا والو زعما انا ما لقيتش عرفتي زعما انا شاله ماشي يعني لا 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 غادي هاكا نعم جمع معاها دابا عاد الهضره بدات الهضره والهضره بدات الهضره حتى وصلتنا لهاد الهضره ديال الرئيسه وحنا خرجنا من التمات حنا خرجنا من التمات انا غادي هاكا غادي نشبك نهدي هاكا يدير واش غنقول خصني نصلي الظهر اي حيت ما صليتش العصر خصني نصلي الظهر والد نقول غادي نصلي العصر خفت انا يفوتني الصبح حتى الصبح ما صليتوش ما كثرت ما كنتش معاك هنا يمكن معك هنا وياك سلام يقطع البوك جدر والسريع اقع بوي تكرهها بينا بالكيلو يا بويلي هز الكيلو وطا الكرش هبط الكيلو وتصدر يقع بوي يستر تبين لما انت غتبيني ديك الكوع بوي هي قفا ما يبان انا مشي للعروسه اللي قالت لك باغا تعاطى معايا وباغا تخدمني وما تبغى دير